اول مره في حياتي اسافر دهب، وكل الناس قالت لي لازم تسافر. فهل الناس بتبالغ ولا لا؟ بقالي فتره بفكر اسافر دهب، وكل مره كنت باجلها عشان بخاف من الطريق، وكمان بحب ان كل حاجه بتبقى متظبطه من قبلها. فحجزت مع ايجنسي اسمها ارك، واتحركنا من العباسيه الساعه 11، وبعد ساعتين نزلنا النفق. المفروض انك بتنزل الشنط كلها وتعديها على جهاز كده، وبعد كده تطلعها على الاتوبيس تاني من الناحيه التانيه. واخدنا بتاع 3 استراحات. واول ما تخش سينا بتتفاجئ بشكل الجبال، مهما تشوف في الفيديو مش هتتخيلوا شكلها في الحقيقه عامل ازاي. سبحان الله. وكنت هموت وانام، بس وصلنا دهب بعد 9 او 10 ساعات. ورحنا على الفندق، كنت حاجز في فندق اسمه فيلا سولا، بس الشيك ان كان الساعه 12 واحنا واصلين الساعه 10. فرحنا نفطر من عند يم فول وطعميه، واكلنا وتمشينا شويه. ورحت على غزاله ماركت علشان كنت عايز اشتري شويه حاجات ناخدها معانا اللاجونه. ودخلنا الاوضه، الصراحه نظيفه وشكلها حلو. فضيت شنطتي ولبست علشان رايحين على اللاجونه. واول ما وصلت حطيت الحاجه ونزلت البحر، والمنظر زي ما انتم شايفين، الميه بكذا لون والجبال وراكم. وهناك مفيش خدمات قوي، فخدوا معاكم الحاجه اللي انتم محتاجينها. وفي ناس بتبيع هناك عصير وايس كوفي بيعدوا عليكم. وقعدنا ساعتين وطلعنا تاني على الفندق. نمنا شويه علشان بالليل رايحين وادي القمر، وكنا تعبانين من الطريق. لبسنا واتحركنا على الجبل. هناك في قعده وناس بتغني، وكمان بيوزعوا عليكم شاي بدوي، وبتقعدوا تغنوا سوا. وبعد كده بتطلعوا الجبل علشان تعدوا من الجبل للجبل عن طريق جسر ما بينهم. وبعد كده نزلنا علشان نروح. صحيح هناك مفيش شبكه. واللي كان منظم الرحله دي كلها علي ومحمود، علشان ما توجعش دماغك بحاجه هناك. وطلعنا على الممشى علشان كنا عايزين ناكل فرايد تشيكن، فالناس رشحت لنا كينج تشيكن، هو مكانه في الممشى. وكيمو عارف اللي احنا بنصور فشلنا السيرفيس، فشكرا. وتعرفت على كريم برضو بيعمل فلوجز حلوه قوي. وبعد كده رحنا علشان نشرب كوفي في مكان كنت بشوف الفيديوز بتاعته، بس لقيناه بيقفل الساعه 7. فروحنا على كافيه في الممشى، قعدنا هناك على البحر. ولو الفيديو ده عجبكم فبكره هيعجبكم اكتر بكتير.